مراكش صاحبي وتجيني انا. طلع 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 هاي. انا جاي نمشي عند جوج. زيد دخل، تفضل، مرحبا بك عندنا. مرحبا. ولا قريبه تجي طيب، صح؟ والله ما فهمت شي حاجة اصاحبي. اش ما فهمتيش؟ فهمت انا شنو قال لك هادشي التقنيه، ما فهمت والو. لا، دابا راه قال لك العلم كيطور التقنية والتقنية كتطور المعرفة العلميه. يا ربي عييت، بسم الله. تكوانسيت. اما شكون زيناتي؟ يلاه صافي، هاجي معليش. عيسى وليدي، جيتي؟ ولدك داير لاباس؟ السلام عليكم. السلام. كداير؟ الله يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك. كتحافظوا اوليدي؟ راه عاد تماره عقولها له ولا بغات دوز عندك وما تصايبش. راك عارف اوليدي من هذا لهذا والدراري يلاه يجيو من المدرسه، وراك عارف اوليدي تماره. الوالدة عافاك، عمر الحوش كوزينه شي. الاولى وليدي، انا نمشي نعمر لك الزين. الله يسمح لنا منكم الوالدين. امين يا وليدي. عقره عقره، هذيك هي امنيتي. You ready? Let's go. Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, yo. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tac's picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him 'cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connect. He was ill. والله الله حفظك، تعطلنا ما تدخل. اشنو معقلين؟ الله يجازيك بخير، الله يحفظك ابو حمان، الله يجازيك، الله يحفظك والله. طوبيس. حنروح نعمل اخر مرة معقلين، ندخل اخر مرة. زلمي زلمي زلمي. الحصة السابقة. على أن جهاز النفسي عند فريد يتكون من ثلاث أجهزة، من يذكرني بها؟ ياسين، ياسين، ياسين. معلش، جاوب على السؤال، جاوب على السؤال اللي طرحنا دابا. السؤال دابا، الأجهزة اللي كنا ذكرنا في الحصة السابقة. الجهاز العظمي. أها. والعظمي والعصبي. عصام، تقول لنا الأجهزة. شعورين فرويد من الانا والانا الاعلى والأنا. حسن جدا. أهمية الفهم في بناء العلم والبداهة. إننا نفهم بعض الحوادث في البداهة، فنحن مثلا ندرك بشكل بديهي أن الشخص كما يقول كارل ياسبيرز الذي تم الاعتداء عليه يتملك تبين لنا رفضه من حسام متوكل. حسن جدا، مزيان. وهذيك عشيرنا اللي قلت لي فين هو؟ ها هو قريب يجي. راه خاصو يجي، راه الشاف موصيني انا باش ندي ليه في هاد العشيه. صافي، وصيته غادي يجي دابا شوية. يلا كون خاف من رزقو دابا يحضر لي. دابا دابا. انا نسميك كاين، انا كلفتك هاد المهمه هادي. واش كتعرف علينا حنا صاحبي؟ هذاك الشيء اللي كاين اخويا ياسين. ها هو غيجي دابا سعد، وين ها هو؟ فين هو؟ ويا وعصام، فين السعد؟ بالي بالي، ها هو جاي. وين خونا؟ والحبس هذاك اللي مقيدر شويه سعد. oui مزيان لينا. خدمني plan، خدمني. انا جاي. انا نمشيو بحالاتنا صاحبي، نمشي عند الدري نشوف واش بغا. انا نمشيو بحالاتنا يلاه. تا نمشي صاحبي بالزربه. عرفنا دوك صاحبي ما مزيانينش. نشوف واش بغا، جوج كلمات وغنمشي. بشوية عليك النعسة حنايا هنا. يا خا صافي نخدم. فين اخويا هاني؟ هاني عشير صحيحة. هاني الله يحفظك، الله يحفظك. هادو هما الدراري عشراني داود. الله يحفظك، الله يبارك. شي مزيان كيدير مع شي قرايه مزيان؟ مزيان الحمد لله. هاني وقرا مزيان. داكشي اللي كاين هنا، قرا مزيان. هادشي اللي كنديرو، غدير شي حاجه في القرايه. انا licence، انا الباكالوريا. تبارك الله، تبارك الله. la fac، فهمتيني؟ تبارك الله. قاري الحمد لله. خش علينا الكار نشوي شويه. كحطه صاحبي، ليس الكحطه. راك تكيف عشية. فوق. ضرب ضرب والله تطير وحق قرب. عطيت الخونا، عطي. قالك ماشي اخويا. انت اخويا. انت مالك اصاحبي؟ ويلي. ما غيوقع لك والو. شكون اللي ما كيكملش في هذا الوقت هذا من غير عاود؟ حتى الشموشات الصاحبي. لا لا صح. واش ما ضاع مع عندك لا مشاكل لا والو زعما؟ لا الحمد لله اخويا. انت خويا تمشي حتى والله شد ضرب نطره وخليني تنسى شي. على حسابنا. على حساب هاكا شي. قلت نشوى لك نشوى. حرنا كري والو صاحبي ويلي. سير نخليكم دابا تهلاو. شي شي هاي والله ما صار عصام، عصام رايح. تجي عندي باش ودرت في كيفاش يا غزالي وعلاش يا غزالي جيتي بحالك، كيفاش النوم يا حلالي، علاش يا لايم خلتني ظالم قهر وحاكم يا ظالم. ها باش لكم العصا باش تنمو الذكاء. انتي من تعلمتي قالت من الفلسفة كي داير الوليدة؟ بس الحمد لله كتحفظوا. راجل مع مدريد. الحفاظه ولاو فيهم كطوموبيلات. ولا دابا هذا ال physique كيبينوا كيفاش صافي عندك الجاذبية. ياك بنيتي وليت نتعرف. راكش يا صاحبي وديرني انا طع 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 عايز حكي لك واحد ما هو انا والحمى الحمى وعمار وعمار خلينا صاحبي وتعدني بزاف انت مالك كتزعل. وين قراو صاحبي؟ نقراو حنا ما نقراوش. وحماد كاس ديالو. قارين والله جمعي بيت انت صاحبي هذاك بوحماد بوحماد ما مرة ديما كدير صاحبي كيف تدخل السبب ما تدخل راسك. يا اخو الصحة يا اخو حماد حبسنا صافي يا صاحبي. إذا هل يمكن القول كيف يمكن تحديد مفهوم التقنية باعتبار أنها خاصية إنسانية؟ التقنية عند الحيوان لكنها مرتبطة بغريزة البقاء، لديها عكس التقنية الإنسانية المرتبطة بالسلوك الهادف والفكرة المستشقة بالتقنية عن الحيوان. خاصية إنسانية أن يمكن أن نجد مثلها عند الحيوان. التقنية هي خاصية إنسانية بحيث أن التقنية لدى الإنسان تتوفر على فكرة مسبقة وهادفة، أما الحيوان يتوفر على تقنية بحيث تكون بالغريزة، أي كل ما هو يتعلق بالوظيفة قبل. أساسا الاجتماع البشري ناتج عن اتفاق وتعاون من خلال تنازل الأفراد من مصالحهم. شد وقتك ان شاء الله. وانا نقراو عزيز علينا نقراو ديما الطوبيس عزيز علينا نقراو. حيد ميزيان حيد البترول يلا ادخل. سكتنا. اسمح لي استاذ. هذا خالد ديال هذا البترول. ان شاء الله غادي نزوج الساد دار كيف بترول. بزاف هادشي راه ماشي بزاف. السيد ديال ربما بس كيشطح ضرب. oui شنو السيد كيشرح؟ شنو كيشرح؟ والله حتى كيشطح وراه شوف شوفوا. واقيلا طلع بزاف. والله ما كذب عليك اصاحبي. شنو ما تبقاش تاكل منه بزاف اصاحبي. الطبيعة تتعلق بالمادة الحقيقية. كتصدع عليا راه ها واش تحاول. كيشطح اصاحبي. نوض عصام نوض. والسلام كنت كتشطح. عصام نوض. فين اصاحبي؟ نقرا. السلام كنت كتشطح وزري عليا ما درت والو قدامك. قرينا جايين الصح. لا لا كان كنشطح. محشم مرة عام مغرب. بربختي يا صاحبي قلت الطيارة وتا بربختينا بهضرتك يا صاحبي. داك الشيء عطيتيني صاحبي. تما كتخمم اصاحبي. ضرب على واحد الهيكل كيشطح اصاحبي ضرب. واقيلا تفركلتي تا في القيسم. استاذ كيشطح، هيكل كيشطح، طلعتي على الشطيح ولا لا؟ والله حتى كندوي معاك اصاحبي. والله حتى كيشطح اصاحبي. راه شو اصاحبي داو معاه. فين هو الهيكل اصاحبي؟ ها هو. واش تفو ترى بنادم اصاحبي تما غدير الطيارة. تضرب لي على واحد بوبو تويل فين مشى اصاحبي. كيديروا بعرض. ويلي ويا عباد الله، ويلي فلوس فين هي؟ ويلي عباد الله الذهب فين هو؟ ويلي عباد الله، ويلي عباد الله، ويلي. Yeah. مستنقع الإجرام، أنس الصورو. كريساج فوضى ضحالة في الروضة، الحبس ولا موضة. مستنقع الإجرام، اختلاع عداوة، سيوف وعشراوة، عطايا هقاوة. مستنقع الإجرام، القوبين هيروين، محيا بار كوكايين، حشيش معجون وليكوبين. مستنقع الإجرام، بزناسة نصابة، شفارة عصابة، حباسة عطابة. مستنقع الإجرام، في كل نهار أخبار تصدر في الجريدة، في كل نهار الناس تحكي قصة جديدة، في كل نهار نسمعوا هذا دار هذا فعل هذا ضرب هذا قتل هذا نصب وفلت الاخر اصفر واكل. هي اللي في الحكومة منهم يتساءل فينا هو الحل. قبل ما تفكر في الحل فكر في الفقر والتهميش، فكر في وضعية الدرويش، فكر في اللي ساكن في خربة، فكر كيف. تمشيش. فكر زيد فكر كيفاش ولو يخرج يضرب بالكرفي، يرجع في يده ورقة خضراء ما تكفيش. ما يبقى له غير يطار يخرج ينهب يسرق يخطف ولي كيبيع ويشري في الحشيش، ولا تتهرب في حديد ما يتعرض للتفتيش. ما تبكيش يلي ضاع مستقبلك بسبب الاجرام، توب لله واقلع بالحلال حيت عمر ما يدوم الاحرام. مزاج فوضى بهالة في الروضة، الحبس ولا موضة، مستقر الاجرام، اختلاع عداوة سيوف عشناوة عطايا هداوة، مستقر الاجرام، خرطومي هيروين محيا عبار كوكايين حشيش معجون وريكوترين، مستقر الاجرام، بزنازة نصابة شفارة عصابة حباسة عطابة، مستقر الاجرام. في الفوس الناس ابليس يوسوس، مع من تهضر كلشي مهلوس، في الدرب كلشي سكران، اللي عنده فلوس شراب بالويسكي واللي ما عنده شراب بالماح يا عبار، كان السفلح ويقوي همه بزيزوار، في الدرب ديما منوض الروينة، ديما صداع ديما منوض الفوضى، ديما العربية اللي داز في طريقو عليه هذا طاقو خير. كيف ما كان بنادم بالزربة يجبد اللي عنده من اللي يشوف اصحابه، كلشي مسلح كلشي واقف جنب الحيط، من بعد الضحية يمشي للكوميسارية يديكلاري صاحبني ولي في الدرب صباح وعشية غادية جاية عليه الصطافيط، للحبس يدخل من بعد يخرج وتعاود نفس الشريط. كيفاش لهاد الحالة وصل للمجتمع، الإجرام ما بين عشية وضحاها ولا مستنقع، واخا كلشي فيه غرق، واخا تشوف الشمس اليوم لسماها تفرق، غدا صباح جديد ضروري غادي تشرق. مزاج فوضى بهالة في الروضة، الحبس ولا موضة، مستقر الإجرام، اختلاع عداوة سيوف عشناوة عطايا هداوة، مستقر الإجرام، خرطومي هيروين محيا عبار كوكايين حشيش معجون وريكوترين، مستقر الإجرام، بزنازة نصابة شفارة عصابة حباسة عطابة. عرفتي كي غندير مع هاد المكتوب ربي وتعجبني هذيك الحرامية، زيدي قولي لي اش درتي، راه ما يمكنش ندير لك شي حاجة وانت ما يمكنش. عصام ما تقوليش لي يعني عصام ولدي، عرفتي لقيتك كتكذبي والله تنكمل عليك. هو بلاتي حنا غنشوفو، ها هو ما بقى لي والو غيجي وغنشوفو هادشي عندك فين غيوصلنا. تتي راه بان لي رجليك خرجوا للشوارع، طلقه لي الشعر باكويتي حق جدواديك. السلامة. الله يسلمك الوالد. مالك مع اختك؟ وبقيتي واقفة مع دوك الرباعه ديال السلاقه. بقيتي واقفة مع الرباعه ديال السلاقه وتضربها. وما رضاش فشلك، ما مول فشلك، ديما كتلقاها مع السلاقه. ما رضاش ان الوالدة توقف مع السلاقه، انا ما رضاش. كيفاش ما تبقاش توقف مع السلاقه؟ قلت لك ما تبقاش توقف مع السلاقه ومرة اخرى نضربها. المهم شي الدري مالو؟ انا اللي تاولي تزاد عليك. تا هو خليني نعس مريض. بسطيني شي. انا بغيت نبسطك اوليدي ياك. صافي الوالد خلينا نعس. اويلي عباد الله اش هاد الحالة واش هاد المكتوب كتاب عليا. اويلي عباد الله ويلي تلات فيا الايام. ايه الايام وفينك يا صاحبي عيسى؟ كنا بجوج كنتفارقوش، مشيتي تبعتي طريق المخدرات وخرجتي على حياتك. كنتي رياضي قوي كتقرا مزيان، كنتي الاول ما بين صحابك، ولكن دابا ما بقاش هداك الشيء. ولكن انا دابا حير، ما عرفتش واش نقولها لامك ولا لا. المشكل الاول وهو انه الا انا قلتها لامك غادي تتقلق عليا وغيبقى فيك الحال، والا ما قلتهاش غادي تزيد انت في هداك الشيء. ولكن الحل الوحيد اللي كيبان ليا وهو انني نمشي نقولها لامك باش هكا ما تزيدش انت في هذاك الشيء ونقدر نلقى الحل، ونوض نمشي نقولها لامك. واسمح لي بزاف. لا وليدي وليد كي داير وليدي؟ تعال وليدي دخل. لا باغي نقول لك شي هضره وباغي نمشي. ما كيك ما امك مريضه؟ لا ما مريضه، لا باغي انا نقول لك. هذيك النهار قالت لي راه فيها وجع. لا بغيت نقول لك راه علاش هذا المكتوب كتاب عليها مسكينه. واتي لا راه باغي نقول لك ولدك زعما على ولدك على عصام. ولدي عصام مالو؟ لا والو، بغيت نقول لك راه خرجوا في شوية الشوارع ولا مع شي دراري، ماش غنقول لك راه. اويلي عباد الله كيفاش كتقول وليدي؟ اويلي عباد الله، اويلي عباد الله. بيت هو مع سميرو صيف السنة ما مشيتيش للمدرسة؟ مشيتي؟ فين هي؟ باقا ما جاتش؟ مسمية راسها هينة حتى هي. أصحابك الأخبار ما كتجينيش، هي هنية ومسمية على راسها هينة. وانت السيهم اللي باغي يقرا يخرج طبيب. ما يقدرش الوالد. اش درتي؟ وين بغيتي دير لك؟ اش دار لي؟ ما درتش والو الوالدة. عقول لي شنو خاصكم اوليدي؟ شنو خاصكم اوليدي؟ واش انا نخدم ليل ونهار؟ ليل ونهار تماره، نمشي نلقى تماره، نخرج نلقى تماره، وما باغيش تشد الطريق. هادشي راه بزاف اوليدي، راه بزاف. اصحابي ما جاتنيش اخبارك. شنو اخبار الوالدة؟ انت ديما ما جاتنيش اخبارك ملي كتكمي. انا كنكمي. انت كتكمي. كميش الوالد، شنو نقول لك؟ اسكت اسكت، ما باقيش نزيد الهضرة، اسكت. كميش انا. اويلي عباد الله خشوا عليا. اويلي عباد الله، اويلي عباد الله، سير رجالك، سير وليدي الله يرجالك، سير وليدي راك كيفاش فهمتيني وشواتي فيا عباد الله، الله يرجالك. نوض تشرب فاني، نوض. وحاره الوالدة قارتينا بالدوا بزاف. ونوض نوض، هادشي راه مزيان لك، نوض بغا تبقى هنايا مريض، ما شربتيش الدوا اش غدير؟ نوض. شوف شحال مرة كنقول لك فرق عليك الدراري، راه قالوا كنفاقس من ولا كتجيب البانه. الله يهديكم، الله يهديكم الدراري هنا. اما واحد العفريته ديال اختك ما عرفت فين هي تدوح. نوض راه تزاد عليك الحال اوليدي، نوض. فين؟ نوض اوليدي راه نديك على الطبيب، راه تزاد عليك الحال، نوض نوض. بلادي الأرض أرض جدادي، قالوا أجينا على شحال هادي الواد وادي صابت فيضو بلادي الأرض أرض جدادي، قالوا أجينا على شحال هادي الواد وادي صابت فيضو. On est marocain comme le Sahara, on est africain comme le Bambara, on est l'amazigh et on est l'arabe, on est le futur même quand ça rappe. Unis, on a trop de force comme l'Afrique sur la carte en bombe le torse. Et si jamais ça se corse, ne mets pas ton doigt. شو المسيرة الجيدة اللي كنتي فيها. انا هو انت، انا هو انت ملي كنتي مديها في قرايتك. انا هو انت، انا هو انت ملي كنتي كتقرا مزيان وكنتي كتجيب نقاط مرتفعة وكنتي الاول ما بين صحابك في القسم. انا هو انت، انا هو انت ملي كنتي كتريني على البطولات. انا هو انت ملي كنتي كتجيب البطولات. انا هو انت ملي كنتي فرحان ومفرح والديك. انا هو انت اللي كانت راضي عند ملي كانت راضي عند امك. انا هو انت اللي كنتي عايش السعادة وكنتي قاري. ولكن دابا ريبتي كاع داكشي اللي بنيناه مجموعين، خيبتي ظني فيك، مشيتي تبعتي المخدرات ودوك رفقاء السوق حسبتيهم صحابك، ولكن هما راه ماشي صحابك. بلاوك، بعدو منك، خرجوا عليك ووصلوا داكشي اللي بغاو، ضروك في صحتك وانت واحد فيهم ما نفعك. ما سمعتيش الناس اللي بغاو لك الخير، والديك اللي بغاو لك الخير ما سمعتيش لهم، وتجاهلتي هضرة صاحبك وليد اللي كان تا هو باغي لك الخير وكان كيعتبرك صديق حقيقي، ولكن مشيتي تبعتي هذوك اللي بغاو يخرجوا عليك. يا للاسف. ولكن دابا باقا فرصة في تدارك الاخطاء ديالك وترجع لطريق الصواب. صح داك الشيء اللي فات ورجع للطريق الصحيحة قبل ما يفوت الفوت وتخرج على حياتك. انت موهوب ورياضي وقوي، غادي تخرج على صحتك. دابا الا بغيتي ترجع للطريق الصحيح ما عليك غير تسمع هضرتي، حيت انا جيت باش نأنبك، جيت باش نرجعك للطريق الصواب، جيت باش نأنبك بصفتي الضمير ديالك. مع الوقت الصعب كتشوف الدراسة راه صعبة سمينا فيها الدراسة صعبة ديالك ما عرفتش فين مبقاوش كيبانو. واحد عصام والدراري ما عرفتش عصام شكله بوجهه ما بقاش عصام داك الدري الغليظ شوية. الدري باني ما بقاش عمرو ما عرفتش فاش كاين خويا داك الدري ظريف ظريف كيبان لي خونا في شكال هذا. خضار صافي برمتيني لك الجوان شعل لي خصني باغي بزاف. قول لي بعد الدري عصام ما عرفتش فين شاد. والله ما عرفتش فين شاد، اش كيجي عندنا كاع. مالك معاه رلي الجوان انت كيف بعدا. عصام وعصام طلب علينا الطريق ماشي طريق اللي حنقول صافي. عصام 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 وعصام عصام عصام وعصام عصام عصام ويا شوف اصاحبي عصام ماش تما صاحبي علاش ضربتي؟ علاش عصام ماش صاحبي علاش ضربتي؟ علاش ضربتي؟ اش كتفكر ولا لا صاحبي؟ شنو المشكلة تاعي حطيتيني فيها؟ عصام وعصام لا صاحبي قتلتيه، علاش قتلتيه؟ علاش؟ شنو المشكلة حطيتيني فيها؟